السلام عليك يا مولاتي يا سلام، السلام على قلبي زينب الصبور ولساني الشكور. السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين، السلام عليك يا مهجة قلب البتول وقرة عين الرسول، يا حبيبة خير خلق الله وربيبة بيت وحي الله وشقيقة الصبطين الحسن والحسين. السلام على بنت مكة ومنى وزمزم والصفا، سلام على من جدها محمد المصطفى وأبوها علي المرتضى وأمها فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. يا زينب يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، السلام على ابنة الدلائل الواضحات والآيات والآيات البينات، السلام على المولودة في معقل العصمة والتقى ومهبط الوحي والهدى والمورودة عظيم الفضل والندى، سلام على المرأة الصالحة والمجاهدة الناصحة والحرة الأبية واللبوة الطالبية والمعجزة المحمدية والذخيرة الحيدرية والوديعة الفاطمية. السلام على من أطاعت الله في السر والعلن وتحدت بمواقفها أهل النفاق والفتن، السلام على من أرغبت الطغاة في صلابتها وأدهشت العقول برابطة جيشها ومثلت أباها عليا بشجاعتها وأشبغت أمها الزهراء في عظمتها وزادت البنت على أمها من دارها تسبى إلى شر دايا. من دارها تسبى إلى شر داري. يا مولاتي يا زينب، السلام علي على من رضى.